تما هذا وحده يهبط يروح. هذا ça a été réalisé quand؟ On a commencé en 96, décembre 96، وكملنا في 2002. اذا كان تحب تشوف هي le barrage، من بعد نولوا للمدخل هنا اللي كنا فيه وين كان. هذا كيفاش طلعوه؟ هذا كيفاش طلعوه؟ هذا موتور. ها؟ moteur manuel. يطلع عليه les impuretés برك. Voilà، يدخل الماء selon المحسوب كميه المياه، اذا كانت كبيره مش كبيره نفتحوا على حسب.